مرحبا، حلانا اليوم حلا بارد وسريع ولعشاق الزعفران رح يعجبكم كتير. السويد بتتميز بهي الفترة بالحلويات اللي بتدخل فيها الزعفران، وحبيت أعمل معاكم حلا سريع بالزعفران كتير طلع طيب، لازم تجربوه. تعالوا نشوف مع بعض المقادير. عندي أول طبقة بسكويت شاي، عندي هون 200 ميلي من الكريمة الخفق رح أضيف عليها ظرف زعفران، و6 حبات جبن كيري. فيكم تستغنوا عن جبن الكيري وتضيفوا جبن فيلادلفيا بدالها. بعدين بنضيف حليب محلى مركز. كمية الحلا انتو كيف بيناسبكم، انا تقريبا ضفت 100 ميلي. وراح اضيف علبة قشطة، قشطة الجيمر، واخفقهم لحتى يصيروا عندي كريمي بهذا الشكل. راح اسقي طبقة البسكويت بالحليب، وراح اضيف الكريمة فوق طبقة الشاي واعملها طبقات. تقريبا طلعت معي 3 طبقات. اخر شي تركت معلقتين من الكريمة اللي عملتها وضفت عليها كمان 200 ميلي من كريمة الخفق، وخفقتها لحتى صارت بهذا الشكل. وعم زينها كيف انتو بتحبوه بتزينوا طبعا، بس انا حبيت بهذا الشكل كتير طلع حلو. واخر شي رشيت شوية فستق مع ورد وطلعت خيال. لازم تجربوها وتكتبوا لي رأيكم بالتعليقات لانه عن جد كتير طيبة، واذا بتحبوا زعفران رح تعجبكم كتير. ولا تنسوا تحطوا like وتتابعوني لحتى تشوفوا كل جديدي. Bye.